السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين الورود وأعزائي المشاهدين، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب كلكم بخير ويا رب بصحة وسلامة وعافية. وينكم؟ شو مختفين؟ تفاعلكم جدا جدا صاير قليل وصاير عندكم جدا يعني برود، مدى تشاهدون مدى تتفاعلون. إن شاء الله جيتكم بفيديو جديد ومميز وكلش حلو للنساء المحجبات بالحجاب الشرعي الفضفاض، موديلات جدا حلوة وجدا جميلة. شاهدوا الفيديو للنهاية، موديل أحلى من موديل وموديل أرقى من موديل، بكل الألوان وبكل الموديلات. يعني مو تقولون يعني هو حجاب وعريض ما بموديلات، بالعكس موديلات كلش حلوة، ألوان جدا جميلة، فصالات ردن كلش راقية. شاهدوها واستفادوا من عندها. طبعا راح يسألوني أكيد وين المكان وشنو العنوان واكو توصيل. نعم، مكانهم كردستان سليمانية. طبعا رقمهم ان شاء الله وال page مالتهم الحساب على الانستغرام راح اتركه لكم تحت بالتعليق المثبت. عندهم خدمة توصيل جميع المحافظات ومحافظة السليمانية كافة. طبعا تعاملهم كلش حلو وراقي، فصالاتهم جدا جميلة، القماش كلش جميل، طبعا كلش كلش جميل. طبعا اني يعني من هو هذا اللبس اللي اني استخدمه من عندهم، القماش كلش راقي، الألوان كلها حلوة كلها جميلة. خذوها ضمان من عندي ووصوا واختاروا الموديلات اللي تحبوها، خذوا لها screen واطلبوها من عندهم وقولوا لهم انتو جايين من قناتي متعة الخياطة مع صابرين حتى يسووا لكم تخفيض وتدللون ومن عيوني. طبعا عندهم موديلات شتائية وصيفية، شتائية تكون صوف ايضا كلش حلوة، والصيفية اكو انواع من الاقمشة، اكو رخيصة شوية واكو وسط وشوية اغلى. طبعا كلها ما تتعدى 50,000 كامل، فصال كامل مكمل يعطوكم اياه، كلش حلو كلش مرتب، كله مشتغليه ب over، شغل جدا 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 راقي. اللي يحب يوصي، وصوا ولا تخافون وشوفوا شلون راح تستفادون، واللي يوصي ويوصل له الطلب ويعجبه يكتب تحت بالتعليقات حتى يعجب الكل. وإلى هنا أترككم بمشاهدة باقي الفيديو، طبعا شاهدوه للنهاية، كلش كلش راح تستمتعون به، كلها موديلات حلوة وراقية وألوان جميلة. استفادوا إن شاء الله من عنده. إذا عجبكم الفيديو أكيد ما راح تبخلون علي بالإعجاب، ال like تحت الفيديو والاشتراك بالقناة إذا كنتم من المتابعين الجدد، وتفعيل الجرس يصلكم كل جديد. تعليق صغير منكم هو أكبر حافز إني أستمر وأقدم لكم المزيد. وأي سؤال ببالكم عن هذه الحجابات اكتبوا لي تحت بالتعليقات حتى أجاوبكم إن شاء الله قدر المستطاع. وانتظروني فيديوهات جديدة ومشاهدة ممتعة، واستودعكم الله، مع السلامة متابعين الورود.